Bon, الحمد لله على هاد la victoire وين حنا enchaîné بالك واحد 3 ولا défaites, surtout تاع la coupe تاع ال championnat. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. حنا كان على بالنا بلي راح تكون مقابله صعيبه، وبالمجهود تاع اللاعبين، تاع كاع supporters، تاع كاع ال staff عاونونا، يعطيهم الصحه والتوفيق من عند ربي. الحمد لله يا ربي اللي وفقنا، ومزيد مزيد ان شاء الله من النجاح ان شاء الله. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، فوز ما كان سهل contre équipe الله يبارك عليها. ما يخفالكش باللي كنا جينا خرجنا من deux défaites، حضرنا مليح لهذا الماتش والمرحله، مرحلة العوده. الحمد لله، ثلاث نقاط راح يخلونا نكملوا المشوار باذن الله، ونشكر الانصار اللي وقفوا معنا. الحمد لله. عليكم، كما شفتوا اليوم الماتش ما كان ساهل، وين جانا adversaire جارح، وين مر بفترة صعيبه. ما ننساوش باللي جا لهنايا بنيه الفوز، وين حنا تاني كان لازم علينا نربحوا اليوم، parce que ما ننساوش باللي رانا في la phase retour. هذه la phase retour، هذه الماتش اللي راح ما يوليش. الحمد لله يا ربي، اليوم وفقنا ربي، ونشكر كاع الزملاء تاعي، ال staff، الاداره، les supporters، كاع الناس. الحمد لله يا ربي، والقادم افضل ان شاء الله.